السلام عليكم. مرحبا بكم في درس جديد لاتوليي رقم 5 في الباوربوينت، الدرس التطبيقي رقم 5. الدرس التطبيقي اليوم كيف ما جاني في واحد التعليق طلب من واحد الصديق، بغا كيفاش يمكن نديرو ان تكست وبخلفية، يعني نص بخلفية متحركة، يعني نص والخلفية ديالو تكون متحركة، يعني الخلفية ما تكونش عبارة عن صورة ثابتة أو خلفية بلون معين، يعني تكون الخلفية عبارة عن فيديو، خلفية متحركة. المثال اللي غنخدمه هو هذا. المثال هذا في الأول نشوفو هذا المثال هذا. هنا غادي تلاحظوا الخلفية راه متحركة. فوالا، ou bien غنشوفوها افيك دي فورم. فوالا، هنا حتى هنا عندنا خلفية متحركة. إذا نبداو. فوالا، نبداو. الوغ في الأول saisir un texte. Voilà, insertion. Un texte. Voilà. Enjoy yourself TV, par exemple. Alors, ناخدو voilà كا voilà voilà ناخدو أكبر centré par exemple. هنا بالنسبة للتكست راه ممكن تختاروا التكست اللي بغيتو. فوالا، اختاريت هذا باغ اكزومبل. المهم نتوما عندكم بالنسبة لو ستيل دو تكست، كل واحد يختار لو ستيل دو تكست على الذوق ديالو. فوالا، هادو التكست ديالي دابا واجد. الوغ هاد لو تكست هذا، فوالا، هاد لا ديابوزيتيف غادي نردها سو فورم دون ايماج، غادي نردها سو فورم دون image. Alors pour cela, fichier, enregistrer sous, parcourir, test 3 par exemple. Ici, je vais choisir par exemple PNG, test 3 par exemple. Voilà, et format PNG ou bien format JPEG. جوجهم les formats ديال les images, les formats ديال les images. Voilà, PNG. هنا غادي نشوف هاد القضيه ديال توت لي ديابوزيتيف. الا كان عندنا اون بريزونطاسيون كلها كنا بغينا نردوها سو فورم ديماج، راه تنختاروا هاد القضيه هادي ونردو حتى لا بريزونطاسيون ديالنا سو فورم ديماج. الوغ هنا غنختار انا سيل سي اونيكمون. الوغ من بعد ما صوبنا ليماج ديالنا، الوغ اون بو انسيري فوالا اون اوتر ديابوزيتيف. فوالا فوالا نحيد هادو. الوغ جو في انسيري l'image ديالي. فوالا، insertion d'image. سميناها test 3 par exemple. فوالا، insérer. دونك ها هي هادي. فوالا، الوغ هانكا دوبل كليك عليها باش تخرج لنا لا ميزون فورم ديماج، ونختارو هنا كولور. من بعد غنختارو اون كولور ترونسبارونت اي كوم سا. فوالا. الوغ ابخي جو في انسيري لا فيديو اللي بغيتها تكون في لاغيغ بلون. هنا عندكم جوج ديال الاحتمالات. اما تنسيريو اون فيديو افيك لي URL ديالها، يعني ديريكتومون من اليوتيوب ولا دايلي موشن، او بيان سي عندكم لا فيديو في سور بي سي. فوالا كيما انا هنا. فوالا، انسيري
la vidéo. Je vais la reculer, نرجعها l'arrière plan. Alors من بعد هاد l'image ديالي دوبل كليك نقدر نعطيها couleur، نعطيها des effets. je sais pas نتوما عندكم اختيار على l'image كيفاش. voilà des effets par exemple لهاد l'image ديالي ما كنتوش محتاجين دي زيفي، فوزالي تخليوها كيما عادي. الوغ الا شفنا هنا فوالا الوغ صورة بخلفية متحركة، صورة بخلفية متحركة. وبنفس الطريقة يمكن نخدمو دي فورم تا هما بخلفية متحركة. لو غنشوفو غير مثال بسيط. لي فورم راه شفنا التعامل ديالهم التعامل معاهم في لي زاتولي السابقين 2 و3 و4. شفنا زعما ما يكفي اللي يخلينا زعما نتحكموا في لي فورم بطريقة جيدة. الوغ هنا غادي انسيري دي فورم باردون. فوالا جو في انسيري دي فورم باش خدمت باغ اكزومبل هادي. لا كونترول دي ناخد منها واحد النسخة باغ اكزومبل. الوغ غادي ناخد منها نسخة. فوالا ناخدو نسخة أخرى ناخدو. المهم هذا غير مثال. نتوما عندكم إمكانيات تختاروا أشنو بغيتو ديرو. هنا غير للتذكير باغ اكزومبل هادي الا كنا بغينا نحطوها في لو سونطر ديال لا ديابوزيتيف، شفنا هاد الطريقة هادي الينيي سونطري اي ابخي او ميليو. باش هنا الا درنا لافيشاج ديال الغوبير غادي نلقاوها جاية في الأصل ديال المعلم. هنا الا كنا بغينا غير فوالا نزيدو نقادو هاد لي فورم ديالنا. فوالا فوالا الوغ نحيدو هذا نعطيوهم. فوالا جو في لي سيليكسيوني كاملين، نعطيوهم une autre couleur, un autre remplissage. Voilà, mise en forme. Alors sans contour بعدا dans un premier temps. remplissage غنعطيوهم هاد اللون هذا par exemple. Ça y est. Alors insertion, je vais insérer notre forme. Voilà. Je vais le faire reculer حتى يبانو لنا لي فورم ديالنا كاملين. ابخي سي فاسيل غنكليكي عليه ومن بعد غنكليكي على الشيفت ونسيليكسيوني. فوالا شيفت ونسيليكسيوني هاد لي فورم ديالي. فوالا فوالا اي فوالا. من بعد من هنا فيزيوني لي فورم وندير سوستراير. اي فوالا. هذا راه شفنا كيفاش يمكن لي فورم 3D شنو يمكن نديرو بهم لومبر باغ اكزومبل انسي دو سويت الا كنتو محتاجين تزيدوهم. الوغ انسيرسيون ونختار لا فيديو ديالي. الوغ نختارو اون اوتر فيديو باغ اكزومبل. فوالا ها هي لا فيديو. جو في لا فير ريكولي غترجع اللور. فوالا وهكا غنكونو سالينا المهمة ديالنا. الى كليكينا فوالا غتلاحظو البلاصة فين خدامة لا فيديو راه تتبان لا فيديو ديالنا. Voilà. Merci pour votre attention.